في هذه السخانة ما ينفع غير كاس شربات بارد، الله الله ينزل على القلب، وبمكونات سهلة وبسيطة تصيبوهم لهلي وتخدموهم وتديروها للفطور. تبعوا معايا واش عندي. عندي هنايا 2 لتر نتاع الماء، 2 لترات نتاع الماء يكون بارد، صح؟ voilà هنا كملنا كاع 2 لترات تاعنا. عندي هنا في الاول ضفت نص كاس سكر، ومن بعد كي ذقت شفتها بلي خصها حلاوة زدت كملت هذاك ربع، donc القيس تاعنا هو كاس سكر. هنا عندي ملعقة صغيرة نتاع l'acide citrique، اللي ما عندهاش l'acide citrique دير نص كاس نتاع عصير الليمون. وهنا المكون السري تاعنا هو ال flan نواره تاع ذوق الليمون، donc تضيفوه كيما هكا، ضربوا مليح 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 حتى يذوب كامل هذاك السكر وال flan. انا هنايا جيت ذقت، هنا تذوقوا تشوفوا واش خصها. هنايا زدت لها، حسيتها خاصها شوية حموضيه، زدت لها شوية l'acide citrique وزدت لها السكر كيما اللي قلت لكم الاولى، وزدت خلطت وزدت هنا 4 ملاعق كبار نتاع الحليب، وحركت مليح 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 كيما راكم تشوفوا. après نجيبو القرع هذوك تاع الماء هذو، نعمروهم في النص كيما راكم تشوفوا هنايا، ونقعدوا نخبطوا فيهم، وحنا نخبطوا مده 10 دقائق، ومن بعد ديروه في ال congélateur وشربوه بصحتكم وردوا لي الخبر.